هلا بدي احكي لكم عن سيارة الجمعية وقصتها. اخوان، كان تلفزيون لبنان ما يعطينا اذا بدنا اكسسوار، يعني اذا بدنا بطيخة يقول ما في امكانيات، خي بدنا كذا ما في الا اذا في اعلان بحط مثل يلد زلار مثل كذا، كانوا بتجيب اكل من عندهم بدك كذا. طيب سيارة الجمعية هيدي خطرت لي انه سيارة بتمشي لحالها وكذا وهذا. نحن تطورنا قبل التطور. المهم قال ما في. انا قلت لهم يا عمي انا بجيبها. رحت في عندي صديق قلت له بدي سيارة هيك، قال لي ما في اقل من 1700 ليرة تاخذ طيارة 600,000 وما بتمشي بدك تطلعها. رحنا على محل السيارات المكسرة، مقبرة السيارات، لقينا واحد قال سيارة عنده مكسرة، هذا فولز. قلنا له ده بدك حقها؟ قال 300 ليرة. قلنا له 200 بس فيها موتير؟ قال لا بتمشي بس بدها تصليح شوي. خدتها. والله في عندي جاري بالحي عصام عراقجي بيشتغل بس بالفولز، جبت له اياه قلت له يا عصام هيدي ما بدنا نمشي فيها، بدنا بس للتمثيل، وانت بكره بنطلعك عم تصور وكذا وبتسويها. بسوي لك اياها انا مظبطها بكذا. قول والله رقعها وظبطها مسواها. انا بدي اياه انه اذا تفشت بالحيط تفرط. شو بدي اعمل؟ رحت عند حداد اللي بيحدد، قلت له الرفيريب هال بدي اياهم اذا طرقت بشي ينقبعوا. قال لي كيف بدهم ينقبعوا؟ قلت له ما انا نجار بعرف. قلت له بتعمل من هون وحده هيك شنقوله وبالرفراف وحده هيك وتحطهم هيك دير بندار 4 على كل رفراف بينشغلوا بيعلقوا. قال والله معقولة؟ يلا شو بتكلفنا؟ قال 50 ليرة. قلنا له 25. قال لا ما بتوفقنا، حنصورك بالتلفزيون. قال لا ما بدي، إذا بتصورني بالتلفزيون ما بدي اخذ. قلنا له يلا اعملها. عملها. مشيت السيارة وبلشنا، جينا على التلفزيون قلنا له كلفتني 400 ليرة. قلنا له كلفت 400. قال ما بدفع. قلنا له ما تدفع. وصورنا المسلسل. هلا بالاخر انا بدها تنتحر السيارة وقت اللي انا بلاقي الجايزة تبع العصابة بيعطوني 10,000 ليرة، بروح بشتري سيارة جديدة. لما بشتري سيارة جديدة الفولز بتزعل، بتروح بدها تنتحر. بس تشوف السيارة بتركض وبتمشي، بتروح لوين؟ على ملتقى النهرين هونيك في جبل مكان معمر بهذا، توقف من هونيك وبتزت حالك بتكتب لي ورقة قالوا كذا. انا بشوفها راحت بالحق بسيارتي، ما عم نقدر نلحقها قد ما ركضت وما حدا عم يسوقها، ماشي لحالها. بس طبعا واحد قاعد بالارض ومفخوت السياره وعم يسوقها. طلعنا لفوق. اذا بدنا نكبها هلا فيها الموتير، فيها الازاز، فيها الدواليب، فيها ليه؟ شو بدنا نعمل؟ صورناها لوصلت على المكان، وقفناها وسحبناها. رحنا لعند عصام، فك الموتير يا عصام. فكوا. ده بيكلف هذا؟ قال 200 ليرة حقه وحده الموتير. جبنا 200. فكوا الازاز، فكوا المقاعد، فكينا، رجعنا حقها. فكينا، صفت السيارة شاسيه. جبنا بيك اب من عندي، كان عندي بيك اب انا بنقل فيه موبيليا، حملناها عليها وطلعناها لفوق، نزلناها ووقفناها محل ما كانت اول مرة واقفة، وعبيناها مازوت وهذا، وجبنا قنبلة صوتية يمكن هيك حارقة، زتيناها فيها وطفشنا السيارة ونزلت، وفجرت القنبلة الحارقة وشعلت السيارة وهي عم تدركب. قلت له لا باسم نصر اوعى تصورها بكاميرا، لانه اذا في كاميرا واحدة يمكن تخرب، يمكن ما تطلع، بدنا نجيب سيارة غيرها. صورها ب3 كاميرات، حطينا واحدة بعيدة وواحدة قريبة وواحدة من فوق، 3 كاميرات صوروها عم تتدقلب وكذا. بعد ما راحت وصلنا نحن بالسيارة، كانت نزلت، لقينا ورقة محطوطة بالأرض، مشنا على الورقة وقريناها. كأن السيارة عم تحكي يا صديقي بالدنيا ما في وفا،
أنا كنت وقت الشدائد معكم وكنت كذا وكنت كذا، ووقت اللي صار معكم وكذا بعتوني وخدتوا وكذا. فإذا الحياة ما بتستاهل الإنسان يعيش فيها مع هيك ناس ما بيوافقوا الوفاء والكذا، نزعل قال وبنعمل رجال. تخلص. هيدي قصة صياغة الجمعية. علي كشك عنده شركة كمان بالإضافة للاستوديو اللي عنده شركة نقليات بين أفريقيا وبين لبنان، وخاصة بأبيجان. عنده مكتب هونيك ومكتب